سجاد. ها يمه. وين انت؟ وين كنت؟ يمه صار اليومين مسافر. وين مسافر؟ وما نايم وتعبان، عوفيني. ادري بيك كان ايش اريد من عندك؟ ايش تردين؟ هاي قلت لك هاي صاحبتي اللي بالخارج تعرفها؟ اي اعرفها. اي انا شو هسه وديت لها رسالة هم ما فتحتها، ليش ما جاي تفتح رسائل؟ شنو ايش قلتي لها برسالة؟ وده كان جاي اواسيها، قلت لها طشرنا ال time مو كنا ملمومين، يا اهل حسدنا مو كنا my friend. شنو يعني؟ يعني طشرنا الوقت مو كنا ملمومين، يا اهل حسدنا مو كنا عائلة متجمعين. هاي من ليش هالالحان؟ اي غير انا يعني هي على مود هي. وردت عليك؟ ما ردت، هسه ردت اشوفها ليش ما ردت؟ هي اصلا ما راح ترد. ولك مو ليش؟ زين ما حضرتك. خل روح من هاي بعقدتك كأنك بصف اول ابتدائي. ايش تردين؟ اي احط لك ام ابيض سلق وهاي بالجنطه من وراها على مود تاخذها وياك. هاي كل انا ما جاملتك؟ اي ما حاكيك تستهزئ بي. اي شنو طشرنا ال time؟ اي يعني غير.